السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة، والنهاردة عندنا درس الإملاء. يلا نبدأ. وما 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 و و و و ما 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 وما مد بالألف. وما إن إي إي إن نون ساكنة. إن دخل د د دخل الأصدقاء ال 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 آ ال آ ال آ الأص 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 دي الأصدي قا الأصدقاء مد بالألف. الأصدقاء أو الأصدقاء حتى الغرفة ال الغو الغر الغرفة الغرفة حتى حت حتى حرف التاء بيتنطق مرتين. حتى حرف التاء بيتنطق مرتين، وعندنا حرف الياء هنا هننطقه زي المد بالألف. حتى بننطقه مرتين عشان عندنا شدة. قام قا قا قام أحمد أح ما دو أحمد. تعالوا نقراها مع بعض تاني. وما إن دخل الأصدقاء الغرفة حتى قام أحمد وأطفأ و وآ وأط وأطفأ
فاء وأطفأ أنوار أنوار أ أن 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 و أن و أنوا أنوا مد بالألف أنوار أنوار الغرفة الغرفة ال غو الغو الغر ف الغر فه الغرفة وأطفأ أنوار الغرفة فرأى ف را فراء هننطق الياء دي زي المد بالألف فرأى الأصدقاء الأص دي قا أو الأصدقاء الضوء أض لام شمسية الض هننطق حرف الضاد مرتين الض الضوء الضوء الذي هننطق حرف اللام مرتين الذي مد بالياء الذي شاهدوه شا مد بالألف ها دو شاهدوه شاهدوه بالأمس بالأمس وأطفأ أنوار الغرفة فرأى الأصدقاء الضوء الذي شاهدوه بالأمس فخافوا فخا مد بالألف فخافوا
فخافوا فخافوا فو فخافوا. حرف الألف هنا مش هننطقه، يكتب ولكن لا ينطق في حالة الجماعة. فخافوا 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 فخافوا. ولكن و لا ولا ولكن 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 هننطق حرف النون مرتين. ولكن أحمد أح ما أحمد. ولكن أحمد قال قال قا لا قال لهم لا هو له هم لهم فخافوا فخافوا. ولكن أحمد قال لهم لقد لا قد أحضرت أح أحضر أحضرت الغولة الغو لا الغولة إلى لا إلى حجرتي حج حجرة حجرتي حجرتي. لقد أحضرت الغولة إلى حجرتي لتقابلوه لي لتقى مد بالألف لتقى لتقابلوا بلو مد بالواو هو لتقابلوه وتروه و
وتا وترى وترى وتروا وتروه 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 بأعينكم بأعينكم ب بأ بأع بأع يو بأعيو بأعيو ني بأعيني كو كم لتقابلوه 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 وتروه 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 بأعينكم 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 بأعينكم